أنا وشعبي كل أبونا جماعة، أنا وشعبي كل أبونا جماعة، الدين واحد والهدف أخدم الشعب، الدين واحد والهدف أخدم الشعب، بضاق صدر الشعب ما استر ساعة، أضيق من ضيقه واستر له حب. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن والاه. إخواني المستمعين، هذه القصيدة كتبت بالشيخ أحمد صباح السالم الصباح على مواقفه الصارمة والحازمة بدحر الفتن ونبذ الطائفية في أوساط شعبنا الكويتي الكريم. يسير الوقت والشاطر يصحصح من سبات النوم، لجل بمزاح ما لمتان تبطش قوة متونة، يفكر كيف يجعل باكر أفضل من نهار اليوم، ولو تقول خلق الله ممشى ذا على هونه، يماطل بالقصيدة لين تطلع أي طموس الروم، تجي متغطرسة للسامع وتبهر له عيونه، تفاخر في حلاها يا عسى هذا الهجوس يدوم، وعسى ما يختلف نهجه ولا ينزاح من لونه، يجاهد في حروفه والقصايد شاهده يا قوم، حمل دمه على متنا وصارع ناس مجنونه، يدور فكرة إلا ما جلبها عمرو بن كلثوم، من ضلوعه مطلعها ما هي بيعة ومديونة، ليا جاب الفريدة زاح من صدره كثير هموم، ولا جاب الشعر متواضع يشتب غالونه، مشاعر شاعر تل القلم صار الأمر محسوم، نتايجها قنوج تذبح العشاق مزيونة، تمخطر كنها البدر بكماله والبني نجوم، ترزز فوق عرش الملك والباقين يفدونه، ولا ترضى بمدح الخاسر اللي دايم مهزوم، نواظرها على اللي لاحتمل ميقاف يلقونه، على طرياه ما سمت القصيد ولا قبلت السوم، صملت اني بجيب اللي بيبهر ساع يقرونه، وانا بفتح لي ابواب المديح وبمدح الشغموم، ولد شيخ حمى شعبه وشعبه بلقى دونه، هذاك اللي لي ضاقت يوسع ضيقة المضيوم، سليل احرار رمز خيار كل الناس يرجونه، تفنن بالمراجل والمراجل لعبة له دوم، قرسها الله في صدره وصارت جزء بفنونه، عسى الله يرحم الشيخ وعساه برحمته مرحوم، مع اللي دينهم ضحوا عشانه ما يخونونه، ولا غاب الأسد جاه الشبل ومشابه له توم، يشيل المعضلة ثابت وغيره هزت ركونه، أسود من أسود الله حصل فوق العلوم علوم، ليوث تردع اللي زادت الهقوات بظنونه، شيوخ تكسب الطالة تعمر بيتنا المهدوم، على عشق الفعول الوافية بالحيل مفتونة، وابو سطام ما غيره نثني له سلام قروم، سلام صادق وحنا لكم أعمار مرهونة، سلام أعذب من الماي المصفى بعد طول الصوم، عدد ما لاح برق بالسما وانهالت مزونة، يجي ويحب خشمك حشمة لك والسلوم سلوم، تعلمنا عليها من زمن وله ربونا، تدافع عن قضايا دار أبوك ولا الدفاع هجوم، يعين الشعب بالخير ويلاقي من يعينونه، نبثت الطائفية قلت أخسب البلاد تقوم، لجمت أفواه شفناها تعالت فوق ملسونة، سعمت اللي يحسبون أنهم عند اللزوم خصوم، تناظرهم بحجانك وعنترهم قذف لونه، بلاهم ما دروا يا سيدي إن البلد محكوم، رجاهم ما حد يجهل رجاهم كيف يبغونه، سمعنا وانت سامع يا طويل العمر يا الزيزوم، شجر فاسد ولا غيرك بسيفه يخلع قصونه، طلبتك تبعد النظرة وتعطيها شوية زوم، تشوف سيوف متجهة على العربان مسنونة، نباعد عنهم ونقول ذول ربوعنا ونشوم، ولكن علمهم منشور في براثه وفي كونه، ملينا عينهم رحمة ولكن يا الحزام رخوم، طغوا واستكبروا والكل بين خاف يشجونه، مواقفكم تنومس دارنا وابليسهم مرجوم، وعلى بيهم من الأحقاد والخسات مدهونة، حفظت الله يا دار الصباح ومزبن المعدوم، عسى طول الدهر وانتي بخير ودوم مامونة، عدايا اللوم في مدحه ومثله ما يجيها اللوم، ألا يا أهل الحسد طقتوه ولا ما تطيقونه؟ بلوشستان لو تدري بفعله والله الغيوم، نسد زاده وابن زاده وزخشر شاه ينسونه. على ما قيل نور الشمس ما يخفيه سير غيوم، معاكم شعب ما مثله حياض الموت يردونه. كفى الله شر قربان الزمان وشوف وجه البوم، كفى الله دارنا نفوس من الخسات مشحونه.